مرحبا. السلام السلام السلام. ليش رحت على إسرائيل؟ ليش كذا؟ لا، عليت الأصوات وعم يسألوني هي إسرائيل عم تضرب محور المقاومة اللي ضربنا. يا أخي روح ليون قل لهم شيلوا الأسد، قل لهم. طيب، كثير في أسئلة سألتني إنه أنت يعني اليوم لك دور العبوا ملعبانه من زمان، أنا وقاعد أنتظر النتائج بس يعني اليوم شايفين الوضع كيف، يعني إنه تناقضات حصلت اليوم بين الأطراف التي كانت نعتبرها أعداءنا. الأعداء عم يتقاتلوا يعني لمصلحتنا، مو هيك؟ في فرصة تاريخية، بس وين بدي أروح وشو بدي أختار وكيف بدي مشي زخم الأحداث بحيث أنه اليوم سوريا المحطمة المهشمة المدمرة للآخرية بدها رافعة كبيرة لحتى ترفعها، مثل الطفل اللي بيخلق جديد يعني خدج بده رافعة، مو هيك؟ فوين الرافعة وشو كيف بدي أوظفها؟ يعني شايفين القوى السياسية. ارجع بسط لكم اياها، قضية معقدة بجوز تحتاج يعني وقت أطول من المعتاد. قضية معقدة أعقد من نظرية أينشتاين يعني. بالسياسة طيب، المسألة كيف كانت؟ كتبت كتابي حتى ما خربت يعني. لأن بشرد بتروح حدث واحد بده حلقة لحد. كانت المسألة هي الحفاظ على زخم الثورة، عم نحكي نحن ببدايتها. وكان واضحا لي فشل المعارضة العلمانية وسخافتها وبعدها عن الجدية والجماهير، م? وميلها للعمالة والارتزاق. هنا دخل الإسلاميون وخاضوا الحرب ضد النظام، من دونهم كانت الثورة ستقمع. كنت أعتبرهم ورقة ضغط قد تجبر الدول الغربية على الإسراع في إسقاط النظام، فالبديل هو ما يهدد به النظام، أي وصول الإسلاميين للسلطة. النظام عم يقول لهم أنا إذا بروح بيجوا الإسلاميين، وفعلا اجوا الإسلاميين. فشو صار؟ أنا اعتبرتها ورقة ضغط على الغرب حتى يسرع في إسقاط النظام. وهلا عم يتقدموا، وانا رحت يومتها على الجزيره وحكيت يومتها، فاجأتهم، حكيت انه الدوله الاسلاميه قادمه وسنذكر بعضنا البعض. انا شو عم بحكي؟ عم هدد انه جايكم البعبع اللي انتم حاربتوا وحطيتوا النظام الاسد وعملتوا مدري شو كذا والاخري، جايكم البعبع رح يستلم سوريا، يجب ان تتدخلوا. انا ما كنت اؤيد مشروع الدوله الاسلاميه، بس انا عم هدد. م? عم هدد وعلى منبر يسمع. م? ويومتها أخذ العطية طلبني، قال لي هون من عندي تحكيها. قلنا له إيه من عندك؟ منين بدي أحكيها يعني؟ إذا أنتم ما بتتدخلوا اليوم بشكل فاعل وبتعملوا سلطة انتقالية، ترى الإسلاميين بدهم يحكموا، ونحن مو بالنسبة لنا أسوأ من نظام الأسد، بالنسبة لنا أحسن، يعني لن نحاربهم. م? إيه. فهيدي يومتها أخذوها مأخذ علي، مع أني أنا كنت عم بستخدمه للتهديد. طيب، وذلك عندما كان نظام الأقلية الطائفية على وشك السقوط بيد المنظمات الإسلامية. طبعا إذا في أقلية طائفية عنصرية جايبة الميليشيات الإيرانية لحتى تقتلني، لا يجوا الإسلاميين أحسن، يعني واضح يعني خياري. ما في بديل ثالث. وين البديل الثالث؟ البديل الثالث هش وهزيل وأخذوه على الفنادق وحطوه مع جنب. بل أن النظام قد سقط عمليا عدة مرات، وركب بشار وزبانيته الطائرات للسفر أكثر من مرة، وطلبوا اللجوء إلى السعودية وطلبوا اللجوء إلى آخره، واستخدموا الميليشيات الإيرانية واستخدموا سياسات الإبادة. سمحوا لهم باستخدام سياسات الإبادة. الكيماوي ما سمحوا لهم فيه، بس كل سياسات الإبادة الأخرى مو خط أحمر، خط أخضر، بل يجب أن يشجعوا عليه، تحت عين ومسمع العالم الذي كان يرى أن الصراع في سوريا بين الأعداء، إسلاميين ومحور مقاومة، ذبحوا بعضكم. شو المشكلة؟ مين راح دعوة؟ نحن. تعامل الغرب مع هذا التهديد الإسلامي بطريقة معاكسة للي توقعتها. لم يسرع في إسقاط النظام بتحالف دولي وإقامة سلطة انتقالية وفقا لبيان جنيف واحد، بل قطع الدعم عن المعارضة وضغط عليها للقبول بتسوية تبقي على نظام الأسد عبر مفاوضات جنيف 3 المبنية على بيان فيينا.
وسمح للدول العربية الخائفة من الديمقراطية بدعم النظام السوري، وسمح لإيران بالتوغل وساهم في إطلاق داعش والنصرة لتعطي صورة بشعة عن الإسلام السياسي الذي ذبح على يدها. يعني شو عملت هي؟ طلعت داعش والنصرة، الحركات الإسلامية اللي كانت عندنا إسلامي سلفي متشدد، جابوا له واحد متشدد أكثر منه ويكفره، فصارت النصرة وداعش تكفر الحركات الإسلامية الثانية، أحرار الشام وجيش الإسلام، وتحاربون، فعملوا له عدو من نوعه، زاودوا عليه لحتى يقضوا عليه. يعني المعركة الأساسية اللي صارت بين داعش والنصرة، وبين داعش والنصرة من طرف، وبين الجيش الإسلام وأحرار الشام ومدري شو الحركات الإسلامية. هي المعركة الأساسية، عرفت كيف؟ فنهاية عام 2013 أنا شفت المشهد مأساوي جدا. استقلت من الائتلاف وأعدت دراسة الوضع الجيو-استراتيجي للثورة. وقتها تمددت داعش والنصرة بشكل خطير، وكان همهما قتال الجيش الحر وبقية الفصائل حتى الإسلامية المتشددة وبين بعضهم. إذن عملية مدمرة للذات، هن بدهم يدمروا بعضهم. ولم تحارب النظام، وهذا كان شيء مشبوه جدا بل مريب. أبدا ما حاربوا النظام. وتشكل نتيجة انتشارها عام 2014، يعني داعش والنصرة، التحالف الدولي ضد داعش لهلا شايفينه، اللي طوروه هلا، التي شكلتها ذات الدول اللي دعمت تأسيس داعش وصارتها، هن شكلوا تحالف دولي ضده. يعني الإيراني، النظام السوري، النظام العراقي، تركيا، أمريكا، فرنسا، بريطانيا، الروس، القطر، كلهم اشتغلوا بتأسيس داعش ليضربوا الحركات، وهن نفسهم شكلوا حلف ضد داعش. التحالف ضد داعش شمل 86 دولة، بينها كل الدول العظمى والدول العربية والدول الإقليمية. وبدأت العمليات العسكرية فقط خارج مناطق النظام، يعني كان القصف كله مركز مو على مناطق النظام، مناطق الثانية. بنفس الوقت استمر النظام وإيران بالحرب على الجيش الحر والمناطق المحررة، ريحوه من هيدي وهو فلت علينا. وبدأت العمليات العسكرية فقط خارج مناطق النظام، في حين استمر النظام وإيران بالحرب على الجيش الحر والشعب السوري والمناطق المحررة المقطوع عنها الدعم أصلا، لأنه اشترطوا عليها ندعمكم إذا بتحاربوا داعش وما بتحاربوا النظام. وهنا تدخل روسيا عسكريا أيضا برضا النظام والدول العربية وسكوت الغرب بحجة الحرب على داعش، لكنه أيضا لم يستهدف داعش بل الجيش الحر. وهنا حصلت المجازر الرهيبة والتهجير الفظيع. دخول الروسي كان بموافقة عامة بين الجميع بما فيها أمريكا وإسرائيل، وبتمويل من الدول العربية، بمبدأ عدم ترك إيران تسيطر وحدها على سوريا. يعني جابوا كلاب كمان، جيبوا دخلوا كل الحافل والنافل. هي سياسة أوباما، استخدام سوريا ساحة استنزاف. في عام 2014 كان واضحا لي أن الثورة قد خسرت كل الدعم الإقليمي والخارجي، وأنها بقيادة الإسلاميين وتطرفهم ستكون عرضة للاختراق والتضليل، وسوف تسحق الثورة وتهزم مهما قدمت من تضحيات. مستحيل يخلوا ثورة إسلامية تنتصر، لأنه بالأصل هن يعني بالأصل العالم كان يعيش مرحلة شو؟ مرحلة ما بعد أحداث أيلول. يعني الخطر الأساسي اليوم في العالم هو الإرهاب الإسلامي. هذا ما جعل النظام يرفض أي حل سياسي. شو اللي خلى النظام يرفض أي حل سياسي؟ انه متاكد هو من خساره الثوره بقيادتها فلان وفلان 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 وفلان، خسران، ليش حتى تعمل معهم حل سياسي؟ المعادله لمصلحته كليا، وما عليه سوى كسب الوقت. يومتها استراتيجيتي كانت ان النظام لن يحقق نصره الا اذا ارتكب كل انواع جرائم الحرب التي ستصبح هي اداه اسقاطه واسقاط اي مشروع لبقائه. لكن ايضا يجب البحث عن مقعد وحلفاء في المشهد الاقليمي والعالمي، وهو قطعا لا يجب أن يبنى على تحالف الإسلام السياسي أو محور المقاومة. ولا ما بعقول نحن نقدم نفسنا كمان مقاومة ومحور مقاومة عم يقتلنا، ونحن ضد إيران وضد إسرائيل سوا. كيف يعني؟ هيدي. ولا محور الفساد والمافيات، بل في محور الغرب الديمقراطي، يعني اللي بيدعي بحقوق الإنسان.
ولما كان محور المقاومة هو من يقتل الشعب ويهجره، كانت بشكل طبيعي إسرائيل القوية وذات النفوذ الكبير في تحديد أحداث المنطقة ومصيرها هي العنوان اللي لازم توجه عليه. هناك تناقض واضح بين مصالح إسرائيل وبين مشروع إيران للهيمنة تحت شعار المقاومة، وهناك كانت غارات إسرائيلية مستمرة على الإيراني وعلى توريد السلاح والأهداف الإيرانية في سوريا، في رسائل عسكرية واضحة، يعني ما في لا تقبل قراءة أخرى. إسرائيل هون بنجي بقى لإسرائيل، كيف نحن بنفهم إسرائيل؟ تفكر فيها صح، بدك تفهم شو هي إسرائيل. الغرب الاستعماري الرأسمالي هو الذي كان يعادي السامية في أوروبا، يعني هو اللي قتل اليهود، هو اللي حرقهم، وهو من خطط لتهجير اليهود واستخدامهم في قلب الوطن العربي كنسخة جديدة من سياسات الحرب الصليبية. انه انا بدي اغزي المنطقة قبل الحرب العالمية الاولى، بدي اغزي المنطقة، بدي احط رأس حربة، بزرع اليهود هونيك وبعمل لهم دولة. بعد بلفور تعرفوا اللي هو استمرار لفكرة نابليون. فهو مستمر بسياساته الاستعمارية التي ورثت الحروب الصليبية، وعدوه الأساسي في المنطقة هن العرب السنة. ليش شكلوا دولة تاريخية ونافسوه فترة طويلة من الزمن، والذين قدموا أنفسهم، يعني العرب السنة راحوا قدموا نفسهم بالعصر الحديث كإرهابيين على يد مين؟ ابن لادن والقاعدة، حيث أصبح العرب السنة هم العدو العالمي رقم 1 منذ عام 2001. وعليه تم غزو العراق بالجيش الأمريكي والبريطاني الذي لم يستقبل بالورود، ولم ينجح في زرع النظام الديمقراطي، بل تعرض لمقاومة فعالة أيضا من الإسلام السياسي العنيف الذي استنزفه يعني بالعراق كما استنزف السوفيت في أفغانستان. ومن ثم عند مجيء أوباما ولكي ينسحب انسحاب آمن من العراق كما وعد، كان عليه تسليم العراق لإيران باعتبار إيران العدو الطبيعي للسنة والعرب، رغم أنها تعتبر، يعني إيران تعتبر أمريكا شكلا طبعا الشيطان الأكبر، لكنها لا تضرب المصالح الأمريكية. بينما هدول مباشرة بصير عندهم قنبلة بروحوا بفجروا بارجة، بفجروا لهم شغلة، بفجروا لهم برج. إيران الراغبة في التوسع بالعالم العربي استغلت القصة، رفعت شعار القدس وفلسطين لتجد من يتحالف معها فيه، وعلى رأسهم الإخوان المسلمين الذين أيضا يرفعون الشعارات المعادية للغرب الكافر الصليبي والعدو الصهيوني. هنا حدثت فجوة بين إسرائيل ومعها الدول العربية وبين السياسات الأمريكية والغربية في الشرق الأوسط التي تدعم إيران، وهذه الفجوة قد سمحت بتقديم بعض الدعم للثورة السورية في البداية لكون النظام السوري حليف إيران بل دميتها في المنطقة. لذلك بعد فشل محاولات التعاون، يعني نحن كمعارضة مع الدول العربية ثم تركيا التي كانت ما تزال تخضع للهيمنة الأمريكية، خاصة عند إقرار خطة جنيف وخذلانهم لنا كثوريين، استقلت من المعارضة التي سارت في طريق الخيانة، طريق التفاوض مع النظام وكسب الوقت، وقررت اللعب بطريقة جديدة إنها من بوابة مين؟ تل أبيب. وحسابات التعامل معها كانت على الشكل التالي: 1. لم يكن بإمكاننا تقديم أي دعم للقضية الفلسطينية، ولم يكن هناك أي أمل بانتصارها على المدى المنظور. حتى حل أوسلو قد قوضه الطرفان، المتشددين هون والمتشددين هون. ناهيك عن محتوى ذلك النصر، شو هو النصر؟ هل هو دويلة في الضفة وأخرى في غزة محاصرة بلا سلاح بلا حدود بلا طيران بلا شيء، أم القضاء المبرم على الوجود اليهودي في المنطقة؟ يعني الانتصار شو؟ واحد من دول. وهل هذا الخيار مفيد للمنطقة، يعني القضاء على اليهود مفيد للمنطقة، أم أنه سيغرقها في التعصب وسيسود محور المقاومة عليها وتتعرض للحصار والحروب والى اخره؟ من سينتصر على إسرائيل وما هو تكوينه وكيف سيحكم المنطقة؟ يعني أنا خلصت من إسرائيل، بس مين اللي خلصني منها؟ أجيب وحش أصعب من إسرائيل حكمه كل المنطقة. إيه الفرق بقى؟ النقطة الثانية، التوصل للسلام معها، فهو يعني فك التحالف بين إسرائيل وبين السياسات العدائية الغربية الاستعمارية الصليبية. هي جايبينها لحتى تحاربنا، نحن إذا عملنا سلام معها فقدت دورها كخنجر. عرفتوا كيف؟ إيه؟ المشكلة كانت وما تزال في استخدام اليهود كخنجر في قلب الوطن العربي،
وترحيل معاداة السامية الأوروبية المنشأ للعرب والمسلمين، لاستنزاف الطرفين. طبعا أكثر من نصف سكان إسرائيل الحاليين هم من اليهود العرب الذين تم ترحيلهم من البلدات العربية، والباقي يعني بحدود 2 ل 3 مليون يهودي اليوم. طبعا اللي اجوا من أوروبا لا يزيدوا عن 700,000. 2 ل 3 مليون يهودي هم من هاجر من بلدان أجنبية. الغرب ما يزال يدعم إسرائيل طالما هي تحارب العرب، لكنه بدأ بالتخلي عنها تدريجيا عندما لم يعد العرب والمسلمين هم الخطر الأول، وعندما تنطحت إيران لتقديم الخدمات لهم بطريقة أكثر فعالية من إسرائيل. هنا يصبح السلام معها بين إسرائيل مفيدا وممكنا بالمقارنة مع تكلفة إزالتها، لو هذا ممكن بحد ذاته. وهذا لن يعني سوى بقاء وضع القضية الفلسطينية في البراد على وضعه وتحولها لمطالب تتعلق بحقوق الإنسان. طبعا الثمن اللي يجب دفعه هو أنه القضية الفلسطينية رح تبقى كما هي بانتظار شيء ما، يعني ما تقدمت نهائيا، لكن ما انضرت، لأن نحن ما قدرنا نساعدها. يعني لو فرضنا قررت الثورة السورية تساعد الفلسطينيين، ما فيها تساعدهم بشيء، هي بدها مين تساعدها؟ أعرج ما بيسند أعرج. إيران احتلت سوريا بعد العراق ولبنان، وبدأت بتطوير السلاح بما فيه النووي، وتحت شعار العداء لإسرائيل والغرب وتحرير القدس نشرت نفوذها وميليشياتها في الشرق الأوسط، وأصبحت بتحالفها مع الإخوان المسلمين خطر وجودي فعل على إسرائيل. فالوحش الجديد الذي صنعه الغرب يعني إيران ومحور المقاومة أصبح يتنافس مع الوحش القديم اللي هو إسرائيل الصهيونية، وأصبحت المنطقة ساحة صراع وفوضى تكلف أكثر مما تجلبه من فوائد للغرب الاستعماري. ومن انفجار الصراع في غزة ومع انفجار الصراع في غزة نهاية العام الماضي، عندما اقتربت طهران من إعلان نفسها دولة نووية، لم تعد إسرائيل قادرة على التعايش مع هذا الخطر، فقد أصبح تصادمهما حتمي. وهذا سيجعل تعهد أوباما لإيران بالتعاون معها في سوريا يتناقض مع وجود إسرائيل، وعليه أن يضحي بشيء ويربط وحوشه الذين أطلقهم في المنطقة، وهو اللي عم يسووه هلأ، أنه عقصوا صدافير إيران، حجموها وأطلقوا يد إسرائيل في المنطقة. السلام مع إسرائيل يتطلب وجود نظام واستقرار في سوريا، بدها تكون في دولة مو هيك، وهناك يعني درجة ما من الديمقراطية الشكلية، وهذا يعني بشكل طبيعي إنهاء استخدام سوريا كساحة استنزاف، وعودة اللاجئين، وإقامة نوع من الديمقراطية ولو شكلية، وخراب مشاريع تقاسم وتقسيم سوريا، كما هزيمة محور المقاومة والحركات العنيفة والمتطرفة، وكلها في صالح الشعب السوري وثورته. يوم رحت على إسرائيل شفت عاموس يادلين، كان رئيس معهد الأمن القومي الإسرائيلي يعني NISS. قلنا له، قال أنت شو؟ قلت له أنا عربي سني ومؤمن بهويتي وبدي أخدم شعبي. قال جاي تعمل معنا سنة؟ قلت له إيه، بس جاي أسألك سؤال، ليش أنتم بتدعموا الأقليات؟ قال لي لأنه العرب السنة مو مثلك، العرب السنة عادة بيعلنوا دائما وأبدا أنه بده يجيلوا إسرائيل وعم يشتغلوا ليزيلوا إسرائيل. طبيعي أنا أدعم الأقليات والدكتاتوريات والتقسيم والمدن، كله طبيعي، ده أنك أنت عم تحاربني عم حاربك، هي أحد أشكال الحرب. بس أنت وقت بدك تجي تعمل سلام وبكون أنا بدي أعمل سلام، قطعا ما فيني أعمل سلام مع الأقليات ولا مع نظام ديكتاتوري. بدي أعمل سلام مع العرب السنة اللي هن جيراني، السنة والعرب، يعني السعودية، مصر، سوريا وتركيا، هودي الجيراني، وهودي يعني، فهودي الدول أهم شيء بموضوع السلام. بس بالحرب أهم شيء هو أن الأقليات والديكتاتوريات والى اخره. اذا السياسه كانت واضحه بالنسبه لهم، انا شو بحدد نفسي، هو بحدد سياسته، فمش هو اللي مقرر، انا اللي بقرر. فاذا بحسن انه المعركه، قلت له انا جاي لا احكي بقناعتي انا بانه السلام معكم سيكون افضل كثيرا من خيار الحرب. انا مقتنع هيك. هلا كيف انا مقتنع هيك؟ هوني بقى، لأنه عنوان الحلقة واضح: هل يجب على الثورة السورية أن تتبنى مشروع السلام مع إسرائيل بشكل نهائي واستراتيجي؟ هذا جوابه بهي الحلقة.
5 يمكن الاتفاق على جعل، في مشكلة أساسية كانت الجولان سقطت بالحرب نتيجة الحرب، بدنا نستخدمها من أجل السلام. يعني هي راحت بسبب الحرب، بدنا نستخدمها من أجل السلام. كيف؟ هون السؤال. يمكن الاتفاق على جعل الجولان كحديقة سلام تبنى فيها مشاريع مشتركة اقتصادية وعلمية وخدمية، وتكون نموذجا لمشروع بناء شرق اتحادي جديد، وهذا سيزيل العقبة أمام توقيع السلام، وسيفتح لحل الصراع العربي الإسرائيلي يشمل كل سكان المنطقة بخلق كيان سياسي يتجاوز حدود سايكس بيكو ويبنى على الشراكة، وهذا هو الحل الوحيد للقضية الفلسطينية والصراعات في المنطقة. كان رأيي أنا أنه خلينا نجرب هاي الأرض اللي احتليتوها، نعمل فيها مشاريع مشتركة، عيش مشترك، نجرب العيش المشترك وننسى هاي الحدود، لأنه منطقة راحة ما بتعيش إلا متحدة. يعني هذا العالم ليس فيه مكان للجدران والمدري شو والحدود والأشراط والشرطان الشائكة، كله هذا بدها تزول يعني. فخلينا نجرب نموذج للعيش، نقدم نماذج للعيش المشترك، جامعات، خدمات إلى آخره، بدل ما نستخدمها نحط فيها جنود وأرقام، نحط فيها مدارس وجامعات ونجرب نعيش مع بعضنا مثل ما كنا عايشين يعني. فإذا الجولان يجب أن تستخدم، هي الفكرة، تستخدم لتخدم عملية السلام وليس حط فيه عسكر وحط فيها ذاك، وبالتالي هذا بيحل المشكلة من جذرها من أساسها يعني. وبنفس الوقت شعوب المنطقة كلها وقت بصير في مشروع بناء ومشروع نهضة ومشروع تعاون، ما بيعود الواحد يعني أنا فلسطيني وأنت أردني وهذاك لبناني وهذا سني وهذا شيعي، بصير في مشروع مشترك، بصير في هوية مشتركة، فتزول صراعات المنطقة بما فيها العربي والكردي والتركماني والعلوي والسني والشيعي، كله بيذوب في ماكينة العلاقات المصالح الرأسمالية اللي بتنشأ في المجتمعات المدنية الحديثة. بالطرف الثاني عدم طرح مشروع سلام والإصرار على استرجاع الجولان وحل الدولتين سيعني استمرار إسرائيل في سياسة إضعاف سوريا وشللها بوجود جيش يقتل شعبه ونظام يسرقه، واستمرار دعم للتقسيم والفيدراليات والصراعات المذهبية كما حكى عاموس. 7 عودة سوريا للحياة ونموذجها للسلام بين الشعوب المختلفة عن السلام مع أنظمة فاسدة مستبدة. جربتوا السلام مع هذيك الأنظمة مع أنظمة وشفتوا أنه لا يعني شيء، بس جربوا سلام مع إسرائيل وعملوا مع الشعب وعملوا مبادرات تجاه الشعب، يعني جرحى، يعني مساعدات إنسانية، يعني طلعوا تبنوا أنه جرائم الحرب يجب أن يحاسب عليها النظام كذا إلى آخره، يحكوا رسائل يعني يفهمها الشعب السوري. وانطلاق مشاريع تعاون اقتصادي وتعليمي سيضع سوريا في مقدم الدول المنطقة، وستصبح رافعة فيها سرعان ما تنتشر تجربتها، وهكذا تحت شعار السلام ستقام مشاريع التعاون والوحدة بين دول المنطقة، أي سيتقوض مشروع الاستعمار يعني سايكس بيكو الذي طبق في الحرب العالمية الأولى. وعليه أنا لم أذهب لإسرائيل من باب عدو عدوك، انه اضحك عليهم هلا بس سقطوا لنا النظام برجع برفع شعب، لا لا، انا ذهبت من قناعة كاملة بضرورة السلام لسوريا وللثورة السورية، واعلم ان مشروع السلام سيصطدم بمصالح قوى بالطرفين تعيش على الحرب وتتنفس الحقد والتعصب والكراهية في كلا الطرفين، منها اليمين الإسرائيلي ومنها الحركات اللي عندنا القومجية والإسلاموية. السلام هو المخرج الوحيد من أزمات المنطقة، بينما استراتيجية إزالة إسرائيل وتحرير القدس ستجعلها كما هي حاليا، أنظمة قومية فاسدة عم تستخدم الطوارئ ومدري شو ومحاور إرهابية بتقتل شعبها قبل ما تروح على فلسطين. استبداد عسكري وأنظمة طوارئ ومحور مقاومة يهجر شعبه وحركات دينية تتعيش على المخدرات والإرهاب وتدخل دولي سافر، فقر وتخلف وجرائم وصراعات وتهجير لا تنتهي. فلكي يصل فيلق القدس لهدفه كان طريقه يمر ببغداد وحلب وإدلب وبيروت وصنعاء وطرابلس زارعا الخراب حيث حل. كنت وما أزال أعول على انتصار إسرائيل على محور المقاومة كبوابة وحيدة لحل المأساة السورية. يجب أن تتناقض إسرائيل مع هدول يضربوا بعضهم، اليمين الإسرائيلي ومحور المقاومة،
ما عندنا قدرات نحن نضرب الدول العالمية المتدخلة والدول الإقليمية. لذلك من مصلحة الثورة أن تختار وبشكل نهائي خيار السلام مع إسرائيل وتضعه هدفا من أهدافها، يعني أداتنا نحن لتحرير سوريا العالمية السياسية يجب أن تكون أيديولوجيا السلام. نحن بدنا نعمل سلام في المنطقة وتعاون اقتصادي وسلام كامل بين الشعوب. نحن مشكلتنا عقبتنا الأساسية هي محور المقاومة والاستبداد والفساد والجهل والتخلف والى آخره، واللي عم يعيق من طرف الثاني هو اليمين الإسرائيلي اللي كل يوم والتاني بيطلع لي بعقلية جديدة. مرة بده يحتل شقفة تانية من جنوب سوريا، مرة بده يعمل مشروع طائفية فيدرالية بسوريا، مرة لسه بفكر بعقلية سوريا عدو بدي يعمل. نحن تبنينا لخيار السلام بشكل نهائي وعاجل من المعارضة السورية باستغلال هذا المناخ، هو يجب أن يكون خيار استراتيجي للثورة السورية. إيه، فهذا هو أنا أطلبه من الشعب السوري اللي طلع فرحان بمقتل لاستكمال هذا المشروع ومشروع بناء سوريا والمنطقة وحل مشاكلها. يجب أن تتبنى الثورة السورية مشروع السلام كخيار استراتيجي، خيار استراتيجي تتمسك فيه مش من باب عدوك ولا شيء، من باب أنه أنا إلي مصلحة في إقامة السلام في المنطقة والتعاون الاقتصادي لحل مشاكل المنطقة بالتفاوض والحوار. فهذه دعوتي للشعب السوري، وأشكر لكم إصغاءكم. يتبع.